الصندوق ده لسه جاي لنا من السعوديه حالا، صندوق عشوائي ما نعرفش جواه ايه، هنفتحه ونطلع منه واحده واحده، وحور هي اللي هتطلع ونشوف جاي لنا ايه من هناك. يلا بينا يلا بينا. بص البابا، يا لهوي. يلا بينا. افتح. شمر كده، شمر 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 شمر، وانتي شمري شمري. هوبا شمري شمري. ابدأ يا كوكا. يلا بينا شماي. شمر، مش هينفع تشمر هي. احنا بس اللي بنشمر. هتفتحي انتي ولا افتح انا؟ ماما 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 ماما، بس هي اللي تطلع. ماشي افتح. ها هوبا. ابدأ طلعي طلعي. هوبا. ايه ده؟ استني. ايه ده؟ ده ايه ده؟ وجبات الذرة بنكهة الطماطم، اسمه كورن سناك. تعالي نفتح ونشوف. طب ماشي. يلا بينا. نزل هنا. ايه ده؟ ده شكل وردة. الله. ده حلاق. لا مش حراق، ده بالطماطم. الله طعمه حلو قوي. طعمه جامد، حلو قوي يا كوكا. عشان انتوا مش فاهمين ايه اللي جوه الصندوق، دي سناكات سعودي وحبة حاجات كده من المنتجات بتاعتهم جايين لنا وعايزين ان احنا نجربهم. فهنشوف بقى الحاجات السعودية احلى ولا الحاجات اللي انا بجيبها الحور. نشوف. ايه رايك؟ بس ده بصراحة حلو قوي قوي قوي، طعمه جامد. اصلا ما عجبهاش اللي انت حاطه هنا فخدت الكيس. خدت الكيس كله. نشوف اللي بعده. يلا بينا. سيبي ده. يلا يلا. دب بايدك. اوبا. ايه ده؟ ده ايه ده؟ اكيد ده مش بسكوت. ده بسكوت بالفراخ. ايه ده؟ فراخ؟ بسكوت بالفراخ اهو. ده المفروض ان هو سناك. ده صيني ولا سعودي ده؟ لا هو سعودي يعني، بس هو ايه ده؟ ما اعرفش ايه بسكوت بالفراخ ده. تيجي نجرب. يلا بينا. افتح كوكا. افتحي. هوبا 1 2 3. مش عايز يفتح. مش عايز يفتح. بسرعه. هوبا. اما نشوف ايه اللي بسكوت بالفراخ ده. يعني ايه بسكوت بالفراخ يا جماعه؟ ايه ده اصلا؟ ده عامل كده ليه؟ بص. طب خدي دوقي. ايه دي البسكوت عندهم؟ ده طعمه وحش قوي. طعمه غريب. بسكوت بالفراخ فعلا، يعني بسكوت بطعم الفراخ. ايه ده؟ مسكر ومسكر. ده ميكس غبي. لا وحش قوي. سيبي. لسه في حاجات كتير قوي. ما اعرفش ايه بسكوت بنكهه الفراخ دي يا جماعه، بياكلوها هناك المفروض. بسكوت بالفراخ ومسكر. بسكوت مسكر وبطعم الفراخ. دي ايه؟ اوبا. دي مصاصه 2. دي دبل دي. طب ماشي. دبل. دي كريزايه. انت انا وانت. يلا. ايه ده؟ ايه ده؟ ماما. ايه ده؟ مفيش تاني؟ مفيش، هما 2 بس. انا وهي بس. وكلعنا ماما. ايه ده؟ وانا يا حود. ماما كانت جايه الحته بتاعتي. اوعي بقى خلاص، انت بتفضلي فوقك على طول. دي جامده، دي حلوه فكره المصاصه دي لينا وحور. نفضل ناكل بقى احنا 2 جنب بعض كده. ايوه احنا لازقين في بعض ماشيين بيها في الشارع. يلا بينا. يلا نجرب تاني. يلا طلعي بقى اللي بعده ايه؟ ايه ده؟ استني كده. ده غريب قوي. ده اسمه ايه؟ كرموش. طب نشوف ايه كرموش ده. عندكم حاجات غريبه قوي في السعوديه يا جدعان. ايه ده؟ ده مثلثات. ده بطعم ايه؟ كلي. ايه ده؟ اسمها ايه؟ ايه ده؟ اسمه كرموش. ده مسكر. ده انا كنت فاكره حادق بطعم الجبنه ولا الذره الحلوه. ايه الذره الحلوه ده؟ انا اعرف البطاطا الحلوه، انما الذره الحلوه دي جديده. يا جماعه انتوا عندكم الحاجه ليه بتبقى مسكره؟ يعني ايوه حادقه ومسكره في نفس الوقت. ايه اللي انتوا بتعملوه؟ حادق ومسكر فعلا في نفس الوقت. والبتاع ده والبسكوت طلع بالفراخ ومسكر. ايه الموضوع الغريب ده؟ طعمه غريب قوي. لا طعمه غريب قوي، بس شكله عاجب حور. عجبك يا كوكا؟ عجبك؟ طعمه حلو؟ عجبك قوي؟ طب خلاص ماشي، طالما عجب حور يبقى المنتج ده جامد، اسمه كرموش من السعوديه. يلا هات اللي بعده. خش شوف في ايه تاني جوه. شوفي في ايه جوه. ده ايه ده؟ ده عصير اسمه السعوديه. ليه عندهم عصير صغنون قوي كده؟ مش عارف. بيبي عصير. شكله حلو قوي. ده زي جهينة اللي هو بالحليب عندنا، بس هناك ايه بقى؟ اسمه السعوديه اهو. خدي عصير. انت عايزه ايه؟
بص هو عاجبها اني عجبها اول واحد. عايزه على ده. فكره هو كان طعمه حلو. طعمه جامد. ده الوحيد اللي انا طعمه عاجبني حلو. قوي. طب استني ندوق العصير. هدوق العصير انا طب ندوق ماما. خدي يا ماما دوقي انت كده الحليب بالشوكولاته بتاع السعوديه. ها لا، طعمه حلو. طعمه حلو. طعمه هو ولا حلو. جهينه؟ لا هو طعمه حلو. تصدقي ده احلى طعمه من حلو جهينه قوي. بكتير. ده طعمه حلو قوي. وسكره الشوكولاته حلو كده تقيله ومش والسكر مسكر قوي. طعمه يعني جامد. هم حاطين السكر في المقرمشات. في المقرمشات وسايبين والحاجه العصير. وسايبين العصير بس. لا المهم، جامد طعمه مظبوط مظبوط أيوة، قوي. أيوة. خدي يا كوكا اللي انت بتحبيه اللبن بالشوكولاته. دوقي كده. اللبن بالشوكولاته اللي انت بتحبيه. ايه رايك؟ جامد 100 100. قول لهم 100 100. حليب السعوديه 100 100 100 100 100 100. هاتي من البوكس هاتي من البوكس. ايه تاني؟ في ايه تاني؟ اشوف معاك. ايه ده ده؟ ايه ده؟ ده بسكوت اسمه ميرو. ميرو. ميلو. طب انتوا عندكم ميرو في السعوديه؟ اساميهم غريبه قوي. الشوكولاته بسكوته جميله حلوه. طب ادوق انا. ده حلوه قوي. ميرو طلعت حلوه قوي يا جماعه. طلع حلو قوي يا جماعه. لا مؤاخذه. طعمه جامد. حلو قوي. حلو قوي. نركنه ولا اكل انا؟ على فكره طعمه انا بتاعتي. طعمه كان فيه هنا حاجه زمان كانت بتبقى عامله كده. زمان بقى. ايوه. دلوقتي مفيش الحاجات الحلوه دي. طعمه حلو قوي بجد. ميرو حلو قوي قوي انتوا قوي. خلصتوا البسكوت؟ خدي. لا انا مش عايزه. اللي بعده. اللي بعد ميرو ايه؟ اللي بعد ميرو ايه؟ ايه دي؟ دي ايه دي؟ ده المفروض ان دي عارف بقى اللوليتا بتاعت زمان بس هي سايحه. يا نهار ابيض. هو انتوا كان عندكم لوليتا في السعوديه؟ انتوا كمان كان عندهم لوليتا؟ اكيد احنا اللي كنا بنداله. طب هات افتح الاول. طب لا دي لوليتا سعودي بقى. استني عشان نجربها. لوليتا سعودي. نشوف بقى هم حطوا عليها ايه. شطه. هي طبعا ساحت عشان جايه في الطريق. جت في الطريق كل ده بس لا وريني. طعمها وحش قوي. وحشه قوي. يا جماعه انتوا عندكم مشكله في السكر والله. معرفش عندهم ليه. مشكله في السكر فعلا. بيبقى الحلو بيبقى كده- مش مسكر والمسكر بيبقى مش لا هو ده حاجه غريبه. ده دواء كحه. ده دواء كحه فعلا. دي مش لوليتا يا جماعه. ده دواء كحه. لو عايزين لوليتا فاحنا عندنا احلى لوليتا في العالم. اللوليتا المصريه دي مش لوليتا. دي مستحيل تبقى لوليتا. والله ده ده دواء كحه. دواء كحه. ولو اتجمد هيبقى دواء كحه مجمد بس كده. يعني ده ممكن نشيله لما حور تيجي لها كحه حاجه. ايوه نعالجها بيه. لا ده وحش قوي. اللوليتا السعوديه سيئه للغايه. كوكا هات اللي بعده. سيبي بقى ده. خلصتيه كله. أوبا. استنى، إيه ده؟ ايه ده بقى؟ ده اسمه ايه؟ باجلز. اسمه ايه؟ بيوكلز. طب هو بالانجلش اسمه باجلز. نفتح يعني باجلز. هم كاتبينه بقى بالسعودي بيوكلز. يعني اللي هو شفت الكروب بتاعتهم اللي بيكتبوها بالقاف دي. الجيم قاف. طب ماشي. اوعى افتح لك ده. نشوف ده يطلع بطعم ايه. هو ايه اصلا ده؟ ده كونو. طب كونو حلو ولا حادق بقى عشان انا بقلق منهم. ده كان في بتاع شبهه زمان برضو مصري. أيوه. فاكراه؟ مش عارف موجود ولا لا. يا وريني وري ماما. طعمه ايه. طعمه حلو قوي. طعمه تحفه. هاتي كوكا شويه. انا شويه. لا ده طعمه حلو. طعمه الحمد حلو لله قوي. طلعوا حاجه بنفس الطعم مش مسكره. ده طعمها حلو ومظبوط. اللي بعده ما عجبهاش قوي. تقول لك اللي بعده. طب هو الصندوق ده ما بيخلص؟ لسه. ايه البطل؟ انا عارف بقى البطل ده. ده المفروض شيبسي ان هو عندهم. اشهر شيبسي عندهم فعلا. ده حلاق. لا مش حراق. ده بالطماطم بالكاتشب. ده اشهر شيبسي في السعوديه المفروض. اوبا خدي. طب ادوق انا. دوق. حلو. طعم الشيبسي حلو. بالطماطم العادي بتاعنا. بس الشيبسيه نضيفه بصراحه. يعني فيها طعم البطاطس مش يعني في حاجه كان جايه مضروبه شويه. اللي بطل حلو. قول لهم اللي بطل حلو. البطل حلو. هاتي هتجيب لنا ايه؟ ما بيخلص لسه في كتير. ايه ده؟ اوبا وصلنا عند الجيلي كولا. بس اسمها عندهم جيلي فن. تليفون. افتح.
الشيليكولا طارت عند ماما. هو بس خد. ثواني يا جماعه عشان الشيلوكولا بتاعتهم دي شكلها غريب. ده شكلها غريب وحاطين عليها سكر. ايوه. اكل انا. تاكل انتي؟ اكل انا. صب اللي بعده. لا حلوه، ما تحوريش، دي حلوه قوي. اللي بعده دي انا عايزه سؤال. دي اسمها لا ايه؟ سيبي دي، هي استني ازاي؟ نطلع نشوف اللي بعده، نشوف دي الاول. هي ازاي الشيليكولا. بتتاكل؟ مش عايزه مش بتقعد تمط زي الشيكولا. اللي عندنا. ايوه هي مش بتموت. هي إيه؟ بتتاكل. اللي بعده اللي بعده عايزه اللي بعده، استني نشوف عايزه ايه. عايزه الشيكوبون. شيكولا. عامه الشيليكولا حلوه قوي وطعمها أوي. غريب وطعم يعني. مختلف عن هي الشيليكولا. بتتاكل مش مم. بتقعد تشد زي ما بتمطش، الشيلوكولا اللي عندنا. بتسيح. ايوه. دي ايه دي؟ دي النضاره. بص يا كوكا نعملها كده، دي البسي النضاره، البسي النضاره. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ شوكوبون نضاره. شيكوبون النضاره. بصي. بصي كان عندنا زمان. كان عندنا زيه. خدي واحده لماما. اوبا. واحده بقى لبابا. هوبا امسكها حور، امسكها كتير. اوبا شاطره. هاتي. لا انا مش لاحقه استطعم. ده صغيره قوي، صغيره قوي. لا مش لاقيين نستطعم فعلا. انت عاجبك هو ايه؟ عايز حبه. يعني مثلا تاخد دول كلهم تاكلهم على بق واحد عشان يا دوب تستطعموا. صغير قوي. بص الواحده قد ايه. ايه ده؟ يعني ده مش شيكوبون، ده بيبي شيكوبون. ده مش باين في ايدي، يعني مش عارف اعمل له عشان يبان. بص ايه ده بقى. طب والله بجد مش عارفه. ايوه مش عارف تستطعم. طب دوقي تاني. طب تاخدي 5. مش عارفه ايه. طب ادوق انا تاني. احنا هنقول عليه طعمه حلو يا جدعان عشان شكله حلو ويتلبس زي النضاره. لا بس لا. احنا مش عارفين نستطعمه بجد. لا هو طعمه حلو. طعمه حلو. مم. انا مش عارف استطعمه، يمكن عشان بقي كبير بقى. لا هو طعمه حلو بس هو عايز حبه ايوه تاكلهم مره واحده. يعني هم دول كده تفصصهم وتروح واكلهم على مرة بق واحدة. واحد. يلا طب بينا. يلا يا كوكا نجيب اللي بعده. هاتي اللي بعده. يلا. شيلي. دي اللي هاتي بعده. اللي بعده. ايه ده؟ دي ايه دي؟ ايه دي؟ دي زبده دي ولا ايه؟ دي زبده ولا ايه؟ ايه دي؟ ده بسكوت ابو ولد رقائق ويفر مغطى بالشوكولاته. ابو استني نوريها لهم، نوريها لهم. وريها لهم وريها لهم. بصوا ده ظهرها عامل ازاي. الغلاف بتاعتهم الحاجه بتاعتهم قديمه قوي. قديمه. ايوه ما مش فاهم. بص طب هي الحاجات دي فعلا منتشره ولا دي الحاجات اللي هي راحت عليها الزمن وكده؟ بابا. بابا ابو ولد مشهور. ايه ده؟ اكل دوائين. طعمه ايه؟ هات ندوق ماما. وريني. كل لا طعمه عادي، بسكوت ويفر عادي، ما فيهوش حاجه زياده يعني. مش حلو حلو. قوي ومش سيء قوي، يعني هو عادي بسكوت ويفر عادي اللي هو ممكن تجيبه هنا ب 200 جنيه. ده ايه تاني؟ في تاني؟ لسه في تاني؟ احنا عندنا الفريسكا بتاعتنا. اوبا ده ميسي. ده ايه ده؟ ده فيفا. انا عارفه البتاع ده، استني مش عايز يفتح. هو في ايه؟ اهي. ده ايه ده؟ ده وروني بقى. بالتفاح. شفت كده. استني بص شكله عامل ازاي. ده لا، مشروب وبص عندهم. ريحته قوية قوي، ريحته قوية من اول ما اتفتح. اتفتحت هي أيوة. ريحته طلعت. ريحته حقيقي قوية جدا. انت عاجبك انت ده والتاني قوي وعمالة لا، تاكلي فيهم. طعم التفاح بتاع الحاجه بتاع زمان دوقوا كده. طعمه حلو قوي. ده عارفين التفاح الاخضر بتاع زمان اللي كان في تفاح الازازة تفاح. في الازازة الصاروخ دي. هو هو ده. بالظبط. طعمه بالظبط جامد. اللي كان في الازازة الصاروخ دي، عارفينها؟ ايوه فاكراها؟ كان الخضرا. تحفة، كان نكهته قوية كده. هو ده بالظبط. أيوة. وريحته بالظبط هو. وليه ريحه. جامد. لا انا هشيل ده لا مؤاخذه بقى يا حوره، ده بتاعنا ماشي. لا هات ده كده. بتاعي بس ده بتاعنا. ده هيبقى في الثلاجه، هقعد امزمز فيه انا عشان الذكريات دي ترجع لي تاني. ايه ده؟ في تاني؟ بح. خلص. الصندوق كله. في ده. خلصنا الصندوق. في ايه؟ ايه بقى ده اللي هي طلعته في الاول ده؟ روشي مكسرات حر. بصراحه انا مش عايزه اجرب حاجه بعد البيبسي. ايوه البيبسي حلو. طب ماشي، ما احنا ممكن لو ما عجبناش ناخد بق بيبسي، ما بيبسي لسه ما كفاية موجود. بقى عشان احنا جربنا حاجه كتير مش حلوه. لا استني، ده المفروض بقى فكرته مختلفه. ده رز بالمكسرات كسناك. ازاي ما اعرفش، ما تسالنيش. والله اهو رز. بصي رز مكسرات حار، يعني ايه ده؟ رز وعليه مكسرات وحراق. ازاي ما تسالنيش. دي عشان نشوف شكل الرز اللي بيقول عليه ده. بصي ايه ده؟ ايه ده؟ ده عك مش رز. ده دي بقى ايه؟ هقول لك انا بقى ده ايه. وده ايه ده؟ انا هقول لك ده ايه. ده ذره سليمه. ده بواقي الحاجه. بواقي الحاجه الكتافيت وحطينا في الكيس ده.
ده ايه ده؟ استني كده، ده فول سوداني. يا لهوي. طب هو طعمه ايه بقى على كده؟ وحش الدرجه دي؟ منك لله، قلت لك خلينا خلاص كده. ده طعم البيض المسلوق لما يبوظ، يعني مش عادي، حتى نفس الطعم ونفس الريحه. ده اسوأ حاجه دقتها في حياتي. لا خدي نفسي، خدي نفسي. استنى، اوعي تدوقيه. تاكليش من البتاع ده حقيقي، كانك شميت بضايه مسلوقه بايظه. لا طعمه وحش طعمه قوي. وحش قوي. يا جماعه اكيد محدش بياكل الحاجات دي انتوا هناك. اكيد ما بتاكلوهوش ده، صح؟ ده ايه ده؟ يا جماعه الناس السعوديين اسمه روشي. يقولوا لنا بس، يعني هم بياكلوا الحاجات ده دي بجد ولا إيه؟ بتاكلوه؟ لو بتاكلوه لا بجد حرام، لا وحش قوي. يعني بجد هيبقى حاجه غريبه قوي لو حد انتم بيحبه. يعني اسمه روسي، ما اعرفش ايه روسي ده، بس لا وحش قوي قوي قوي. طعم البيض البايظ من اوحش الحاجات اللي جربتها في حياتي. طعمه يعني وحش الحاجات قوي. كلها حلوه، البتاع ده جامد، البتاع ده جامد قوي. والبيبسي بتاعهم تحفه، والشيبسي. المشروبات السعوديه تكسب الصراحه جدا. لكن السناكات دي محدش يجرب. كده خلصت حلقتنا النهارده. لو عجبتكم بقى وعجبكم الحاجات اللي جربناها، حطوا لايك واشتركوا في القناه، واستنوا فيديوهات كتير قوي مع قلبي بابا. وقولوا لنا نجرب منتجات من اي بلد تاني. مستنيينكم.